صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشرح SMC، SMC شرح سريع، SMC Smart Money Concept. احيانا يكون الغباء موهبة، احيانا مو دائما، ولكن الغباء يكون موهبة المن؟ للشخص المعاند، الشخص اللي يعاند، مو الناس اللي ما تعرف. ما يعرف وما يعرف يعني، ولكن للناس اللي تعاند، يعني يعرف الشغلة ويعند عليها. تمام، راح اشرح اليوم بكل بساطة SMC حتى للشخص اللي ما يعرف، لا يعرف تحليل ولا يعرف chart ولا يعرف سعر ولا يعرف اي شيء، اي شيء ما يعرفه. تمام، للطفل وللشايب وللمرأة وللشاب وللدنيا كلها، بكل بساطة بنظر عينك راح اخليك تعرف ألف باء تاء، واحد اثنين ثلاثة. ندخل بالشرح، بسم الله الرحمن الرحيم. الذهب ممنوع للشراء، ممنوع للشراء، ممنوع للشراء. ركز وياي. شوف، صار عندي منا صعود، نزل هنا السعر، عند هذا النزول كبر ال chart، صعد السعر منه، رجع نزل. بهذا النزول اكو نزول بهاي المنطقة قبله؟ للي ما يعرف اكو نزول هنا قبله؟ لا، صح؟ بس هذا النزول صار، مو؟ بعدين صعد السعر، بعدين رجع نزل، بعدين صعد، بعدين نزل، صح؟ صح. هاي المنطقة اكو نزول قبلها؟ لا، بس هذا النزول. تمام، الحمد لله والشكر. راح اشرح بسرعة، ما راح اخلي الفيديو يطول. هذا النزول ركز له علي، ماكو نزول قبله، صح؟ هذا ركز له علي. تمام، يلا نمشي بالشرح. شوف، بهاي المنطقة صار صعود نزول صعود نزول صعود، بعدين نزل السعر، اخذ هاي المنطقة وسوى صعد. تمام، صعد. هنا بهاي المنطقة خلينا امشي الشارت، انا اريد اصغرها يعني حتى شوية قدر الامكان تبين، ركز ويا. بهاي المنطقة صعد السعر نزل، صعد السعر نزل، صعد نزل السعر، اخذ هاي المنطقة، صح؟ للي ما يعرف، مو للي يعرف، يعني اللي ما يعرف قلت لك حتى الطفل راح افهم هي. نزل اخذ هاي المنطقة، بعدين صعد، من صعد رجع نزل هنا سوى نزول، بعدين صعد، بعدين رجع سوى نزول، بعدين صعد، بعدين رجع سوى نزول، اخذ هاي المنطقة، صح؟ وبعدين صعد. هسه هذا النزول ما اخذ السعر، صح؟ وهذا النزول اللي صار هنا ما اخذ السعر. هسه السعر لازم شي يسوي؟ ينزل، راح يكسر هذني على مود هذني اللي هنا، ينزل ياخذن ويصعد. تمام، اكو اسهل من هيك؟ اكو ابسط من هيك؟ شوف، هذا النزول اللي نزل هنا السعر ما ماخذ قبله نزول، يعني شوف هذا كله خضر هنا، هاي كلها خضر، صعد السعر بعدين نزل بعدين رجع صعد، يعني ماكو نزول قبله وصعد ورجع نزل اخذه وصعد، صح؟ راح تقول لي صح، يعني مثل هذا، يعني مثل هذا. شوف هذا هنا صار عندك صعود، باي هنا صار عندك صعود، عوفنا من هذني، هنا صار عندك صعود، بعدين صار عندك نزول، بعدين صار عندك صعود. السعر سوى نزل، اخذ هذا النزول وبعدين صعد. ركز وياي. تمام، راح امشي بالشارت. شوف صار هنا النزول بهاي المنطقة، شوف صعد هنا، هذا ما نوخذ، هذا النزول ما نوخذ، تمام؟ هذا النزول ما نوخذ، السعر ما نزل اخذه، السعر اخذ بس هذا عليه علامة استفهام، لازم السعر ينزل ياخذه هذا، تمام؟ هذا واحد. هاي مناطق سيولة، هاي مناطق اللي ما نوخذت هي مناطق سيولة، تمام؟ المناطق اللي ما نوخذت سيولة، اي منطقة ما نوخذت هاي سيولة، تمام؟ هاي سيولة، هاي سيولة. شنو معنات سيولة؟ بكل بساطة السيولة هي منطقة سعرية التجار والبنوك، بعض البنوك يعني البنوك الضعيفة، المستثمرين، التجار، الناس الأثرياء اللي عندها يعني مليارات دولارات، احكي لك مو انا وانت، الناس العاديين اللي نمشي وراهم، اللي يملكون ويحركون السوق، هذا الذهب طبعا، اللي يملكون هاي المليارات يحطون وقف الخسارة هنا. يعني مو هاي المنطقة، مو هذا النزول اللي صار جوا مباشرة هنا يحطون وقف خسارتهم. هذا النزول مو صار جوا مباشرة يحطون وقف خسارتهم. هذا النزول مو صار جوا مباشرة يحطون وقف خسارتهم، تمام؟ هنا حطوا وقف خسارتهم جوا، هذا نزل الحوت او البنك اخذ فلوسهم وصعد بقوة. شوف هذا حطوا جوا وقف خسارتهم هنا، نزل البنك اخذهن وصعد. اما هذا ما ماخوذ وهذا ما ماخوذ، راح يرجع، هاي كلها راح تصير سيولة. شوف هاي كلها راح تصير سيولة. صعود هذا راح يصير liquidity هنا، وهذا راح يصير liquidity هنا. liquidity هي السيولة او البنزين اللي يخلي الاسعار تتحرك، لان السعر يصعد ياخذ سيولة من فوق وينزل ياخذ سيولة من جوا، تمام؟ فالسعر لازم ينزل ياخذ هاي، تمام حبايب قلبي؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع ألف سلامة.